بضل الخطر الأساسي مش تسكير الطرقات، هو السلطة السياسية مش الناس. اسمي جاد شعبان، أستاذ اقتصاد جامعة أمريكية ببيروت. الكابيتال كنترول هو نوع من الإجراءات بتاخدون المصارف والمصرف المركزي ليحدوا من سحوبات على السيولة وعلى الإيداعات وتوجهها للخارج. كابيتال كنترول مختص أكثر بالسحوبات إلى الخارج واسترداد الأموال المستثمرة بلبنان. في مخاوف على صعيدين هلا بلبنان، اول خوف انه يصير في هروب للايداعات لخارج البلد ونقص خصوصا بالدولار، يعني في تخوف اساسي انه اصحاب الرسامين الكبيره والايداعات اللي هن عليهم شبهات انه استفادوا من المال العام، ان كان وزراء سابقين، نواب وغيرهم ومتعهدين، يبلشوا يسحبوا اموالهم الموجوده بالمصارف المحليه ويهربوا فيها لبرا. هلا اللي صار انه مصرف لبنان ما فرض كابيتال كنترول بطريقه مباشره، بس صار في تمني على المصارف انه تحد من عمليات التحويل للخارج وتحصرها بشراء البضائع من الخارج والتحويلات الضروريه. اللي صار هلا هو نوع من الكابيتال كنترول الغير رسمي، اللي هو بنوع من التعاون بين المصارف. كله عم بيصير بالمشبرح بنقول بالمونه، يعني ما في شيء منظم لهذا. طبعا هذا الشيء ممكن يلجم، بس هذا ما بيعني ابدا انه كبار المودعين يلي هن عندهم سيطره كبيره على المصارف او الناس اللي هي اختنت بطريقه غير مشروعه وعندها وسائل لتحول مصرياتها لبرا من تجي على البنك وتقول انا بدي احول، والبنك ما يوقف بوجهن. يعني ما عندنا اطار قانوني يفرض انه ما يصير في تحويل للخارج لهلا. قرار كثير كبير يفرضه بلد بيعتمد هالقد على تحويلات من والى الخارج، واي بلد بيفرض كابيتال كنترول بصير في تهديد لقطاعه المصرفي، لانه الناس اللي حاطه مصرياتها من برا بتصير تقول طب على اي اساس عم بيمنعوني ارجع اسحب مصرياتي للخارج. عمليات التحويل للخارج ما بلشت مع الثوره ابتداء من 17 تشرين، بالعكس هذا الشيء بلش قبل من وراء ازمات الدولار وازمات الثقل والازمات السياسيه اللي صارت بلبنان باخر 3 اشهر. للأسف ما عندنا معلومات والقطاع المصرفي بيعتم دايما على هذه المعلومات، بس في تقديرات بحدود ال 3 ل 4 مليار دولار تم سحبها للخارج من إجمالي إيداعات تقدر ب 170 مليار دولار. أولاً المفروض إعادة الثقة بالاقتصاد للناس تبطل تضطر تحول وتخاف، يعني والثقة هي بالسياسة، يعني لازم يكون في إصلاح سياسي طبعاً يتبنى مطالب الناس والمحتجين ويأمن غطاء سياسي لتحسين الاقتصاد. ما فينا بقى نحكي بأي سيطرة على القطاع المصرفي إذا الوضع السياسي غير سوي. وبنفس الوقت في ضرورة لمحاربة الفساد ومحاربة واستعادة الأموال المنهوبة. يعني أحد المطالب الأساسية أن ينعمل نوع من الكابيتال كنترول، ونادي القضاة بلبنان بادر بالطلب من مصرف لبنان بتجميد الحسابات ومنعهم للتحويل للخارج لأي حدا تعاطى شأن العام بآخر 30 سنة. وهذا طلب كتير مهم لأنه بيرجع أولاً ثقة العالم إنه في ناس حتتحاسب وفي ناس في عليها شبهات ممكن تتحاسب ونسترجع بركة مصريات منها، وبنفس الوقت بيعطي ثقة أكثر بالقطاع المصرفي إنه منه قطاع عم بيغطي على الفساد وعلى النهب اللي صار المال العام.